مرحبا، اهلا وسهلا فيكم. سلام للجميع. اليوم عندنا كم واحد؟ باكجات. 4. ايوه. شو مين نبدا؟ نلعب بهدول الاثنين. الصغار، يلا خلينا نبدا بالصغار. نمسك هذا هيك. طيب طيب. اوه wow. okay. عندنا 18 واط USB-C charger. خلينا نشوف شو هو. من Choetech. Choetech. Choetech، هدول شركة تعاملنا معهم كثير صراحة. عندهم كثير products، اخذنا منهم wireless chargers وعملنا عليها review، اذا بدكم تطلعوا عليها شو سووا. Choetech sponsor us. شوفوا هاي. okay، هذا هاي اول مرة يمكن بتشوفوها، USB-C مع Lightning. هذا charger لل iPhones، fast chargers. okay، اللي هون USB. كل ال new charger، ال good charger، ال fast charging، هذا 18 واط. هون USB-C. هون كل USB-C، بطل USB عادي. بتتذكروا انتم كله هون كان ينحط USB عادي، صار USB-C وغاد هذا. فهذا fast charging، good products، حنعمل عليها review لحالها، نشوف كيف ال charge. بس بشكل عام I think it's a good one. افتح الثانية. انا very good quality صراحة عندهم. طيب الثاني شو هو؟ عندنا هذا ال box. ابصر شو فيه. ابصر أوه. شو فيه. Gunil again. I'm very sorry for that. I thought I was crazy. Do I see things? عندنا هذا ال box، تعملها استنى، push هيك. بس تخلص. You're good? We can go. We can go. Okay. عندنا طيب. هذا ال box تعملها push هيك، وفي هي هذا هيك. اوه. box هيك. ابصر شو في، شو تتوقع شو في؟ انا بعرف. Every minute and second with you enjoy. Oh, watch ممكن. watch، صح. يلا هون عندنا ال watch هون، وفي instructions. wow، شوف. اوه، طبعا هاي ال watch اللي جبناها هي بدون battery، هاي على الحركة، على ال motion. وفي شيء it comes with يعني bracelet مع love. okay، بدأت تشتغل. طلعوا والله very high quality. هي مش ثقيلة كتير بس شكلها كتير حلو. و it comes with كمان هذا هذا طلع من جوا كيف بدأت تشتغل. هذا في هذا. وهذه عشان اذا بدك تصغر القشاط. خلينا نجربها على الايد، عشان هيك كبيرة شايفينها، بس والله look good صراحة. شوف، wow. Look good. okay، طيب هذه حنرجعها. يلا افتح اللي بعده انت. يلا. ورجيهم ورجيهم. لا هذه خلينا نفتح هذه اول. هذه؟ هذا نفتح هاي. يلا. يلا. okay، في شغلتين هون. يلا. هاي الاولى tripod، بس high quality tripod مع سيلفي. خلينا نجرب شو هو هذا ال tripod. شوفوا، اوه، وفي USB، micro USB charge. wow، شوفوا. طبعا اول شغله فيه انه تقدر تفتح هيك. اوه. وين nice. تحط التليفون؟ هون شوف. بنحط هون التلفون، وهذا شوف طوله يعني تقريبا متر. شوي. بس شو الحلو فيه انه بلف هاي كمان، انه بصغار هيك، شايفين؟ حلو حلو حلو. وفي هون طبعا ال هاي تبعت تتصل، شو اسمه، البلوتوث عشان تعمل صور. Nice nice، good quality، شايفه؟ Yeah. بيستاهل صراحة. وهون عنا black head remover. Okay، عشان هاي المنخار، لما واحد يصير عنده شغلات سوداء على المنخار. Okie dokie، يلا Black head remover with blue light. With blue light. Okay. في هذا ال machine عندها 3 modes: soft, normal و strong، وعندها 3x 4 tips in total، وعندها cotton balls و micro charger، وعندها هذا. اوه، هدول هدول عشان ينظف المنخار هدول، يعني هدول حاطينهم اضافة. Good job. هذه بدنا نشوف نجربها، نعمل لكم review هل تستاهل انك تشتريها ولا لا. يلا افتح اللي بعده. يلا. عندنا شغلات حلوة اليوم. Okay، هذا لا ما فتحته صح. ايوه. طيب استنى شوي. Okay. اوه تليفون، wow. هذا ايش هو التلفون؟ هذا ال Huawei P30 Lite. P30 Lite، وبنفتحها ونشوف كيف هذا التليفون، إذا كويس، إذا يعني ولا إذا مو كويسة. Okay، وفي عندنا two slim shell LG 60، هدول للتلفون تبعي هذا LG، LG V60، عاملين two شو اسمه two cases، حنحكي لكم عنهم later. طيب yeah، هذا ال Huawei Lite P30، ادم حيسوي عليه review. فهذول اللي فتحناهم اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا. إذا حبيتوا بدنا نشوف كل ال review عشان كلهم، اعملوا like، comment و subscribe. سلام للجميع. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل جديد.